السلام عليكم خوتي خواتي، ça va عليكم؟ كلشي بخير؟ يعني الامور لهذا كنحيوا اليوم الاستاذ زكريا عاطفي، المهرجان الدورة السادسه، الاختتام ديالو في مسرح سيدي بليوب. لهذا كنقول لكم حنا فرحانين بالحضور ديال الاستاذ زكريا. شكرا. لهذا كنتمناو الاستاذ نشوف ان شاء الله اعمال جديدة ان شاء الله. في القريب ان شاء الله، موجود الخير. إن شاء موجود الخير. الله. الحمد لله. الله كاين يكرمك. شي جديد ان شاء الله. موجود الخير ان شاء الله. إن شاء اللي الله. غنتظروا غادي نشوفوه. يعني كنشكر الجمهور المتتبع، كنشكر الناس اللي كيعجبهم الفن المغربي وكيكبروا بالفنان المغربي. شكرا لكم جميعا، شكرا لك. الله يحفظك الاستاذ زكريا، اللي كنتمنى ان شاء الله تكون حاضر معنا ان شاء الله نهار 16 ماي، عيد السمو الملكي ان شاء الله ولي العهد، هنا في مسرح سيدي بليوب. مرحبا. لينا شرف تكون معنا ان شرف شاء تحسن الله. لي انا ان شاء الله، شكرا. ان شاء الله، السلام يلا. عليكم.